بسم الله الرحمن الرحيم. معلومات عن القائد العظيم صلاح الدين الأيوبي من قراءة وتجميع المؤرخ بسام الشماع وعضو اتحاد الكتاب. 199 معلومة. سوف يتضمن كل فيديو 10 معلومات، وهذا الفيديو يتضمن المعلومات من رقم 81 إلى رقم 90. المعلومة رقم 81: اتخذ المماليك القلع مقر لحكمهم. المعلومة رقم 82: في عام 1169 ميلادية أصبح صلاح الدين وزير في مصر. المعلومة رقم 83: بعد فشل ريتشارد الأول في احتلال القدس عاد إلى الغرب حيث تم أسره في النمسا. المعلومة رقم 84: عام 1192 هي السنة التي باع فيها ريتشارد الأول جزيرة قبرص إلى جدي لوزينان الصليبي. المعلومة رقم 85: الحملة الصليبية الخامسة كانت ضد مصر ولكنها فشلت، وقد استمرت من عام 1217 إلى عام 1221 ميلادية. المعلومة رقم 86: استعاد الخوارزميون والأتراك المسلمون القدس في عام 1244 ميلادية، وفي عام 1291 ميلادية استعاد المماليك عكا محطمين بذلك آخر ولاية صليبية. المعلومة رقم 87: أبطال جيش المسلمين مثل نور الدين محمود زنكي وعماد الدين زنكي وقطز وبيبرس تم ذكرهم ودراسة جهادهم وانتصاراتهم في كتب الغرب. المعلومة رقم 88: يقول الرحالة التركي أوليا جلبي أنه عندما أغار الصليبيون على مصر في زمن السلطان نور الدين الملقب بالشهيد، فعين صلاح الدين قائدا على 80,000 جندي وأرسله إلى مصر. ولما بلغ صلاح الدين القطر المصري وانتصر على الكفار في المنصورة سميت المدينة بهذا الاسم، وكان اسمها ريحان، حتى إذا بلغ مصر سالما غانما استقبله المصريون بابتهاج عام وجعلوه سلطان مصر متفائلين به ومعجبين بتدبيره، وهي نظرة تاريخية مغلفة من قبل أوليا جلبي. المعلومة رقم 89: أخطأ أوليا جلبي عندما كتب هجمت على مصر أسبانيا اللعينة ب1000 سفينة عن طريق دمياط. صحح دكتور أحمد متولي مقدم ومراجع كتاب سياحتنا لأوليا جلبي الخطأ قائلا في الهامش: لم تهجم أسبانيا على مصر مطلقا. المعلومة رقم 90: يقول أوليا جلبي أن كل برج من أبراج القلعة الذهبية وهي قلعة الجبل كان يتسع ل1000 جندي. ويصف بئر يوسف ويبلغ طوله حتى قاع البئر 3000 خطوة، وهو مكان مظلم وجد مخيف فلا يستطيع النزول إليه إلا الشجعان. وموجز القول أن من ساح في الدنيا ولم يرى هذه البئر فكأنه لم يرى شيئا، ولم يعرف ما الفن وما المقصد من كون الإنسان أشرف المخلوقات.